السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنسمي الله ونصلي على رسولنا الكريم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يلا بينا نبدأ ونسمي الله. عندنا ايه النهاردة؟ عندنا كوبايتين لبن وكيس دقيق، وهنعمل احلى. يعني مثلا ايه، في ناس بتقول عليه شريك، وفي ناس بتقول عليه معرفش، ناس بتقول عليه حاجات كتير. المهم ان هو تحفة وجميل وبيجيلنا على طول من البلد، بس احنا ايه، قلنا نعمل بقى شوية كده، لأن تروحي الفرن تجيبي حاجة لولادك تلاقي الحاجة مولعة نار والحاجة تحسي ما بقاش فيها بركة، ومش الكيلو ما بقاش كيلو. فاحنا قلنا بسرعة كده نظبط شوية حاجات ومش هتكلفنا حاجة. عملنا ايه بقى؟ جبنا كوبايتين لبن، حطينا كوباية ونص وسيبنا النص التاني عشان احنا منعرفش الدقيق بتاعنا بياخد قد ايه مادة سايلة. يعني خليه تحطي دايما في دماغك ان انت ما تحطيش كمية المية كلها مثلا، او اللبن او المادة اللي انت بتعجني بيها، الا لما تعرفي نوع دقيقك تحطي دي الكمية اللي انت عايزاها. وانت بتعجني هتعرفي الحاجة دي عايزة مية او عايزة لبن او الكلام ده. تمام كده. حطينا كوبايتين لبن، قلنا كوباية ونص منهم. حطينا بيضتين، بيضة كاملة، والبياض بتاع البيضة التانية عشان انا محتاجة الصفار في الاخر. تمام. وكوباية سكر ونص كوباية زيت في البولة اللي انتوا شفتوها الأولانية البامبي دي. وقلبناهم كويس ودوبنا السكر وركناهم على جنب. بعد كده جبنا كيلو الدقيق ده ومنخلناه زي ما انتوا شفتوا كده. وبعد كده حطينا عليه كيس الخميرة. وبعدين حطينا، يقولوا في معدل مثلا معلقة بيكنج باودر. وحطيت شوية سمسم، انا بحبهم دول اختياري، انت لو مش عايز تحطي سمسم بلاش. انا حطيت شوية سمسم على شوية حبة البركة. انا بحب كده، بحب الدقيق يبقى فيه سمسم او اي حاجة تانية يعني، او حبة البركة او شمر او اي حاجة. انتي مش بتحبي الخطوة دي ما تعمليهاش. قلبت المواد الجافة دي على بعض. وبعد كده نزلت بالخليط اللي احنا عاملينه الاولاني زي ما انتوا شايفين كده، شوية شوية لغاية لما نشوف الدقيق هيحتاج تاني ولا لا. هنفضل بقى نعجن فيه كده بالراحة لغاية لما الدقيق يشرب اللبن او المادة السائلة دي او اي حاجة. وبصوا بنزيد بقى بالنص التاني زي ما انتوا شايفين كده. هي بالظبط كيلو دقيق اخد الكوبايتين لبن. اهو. بصوا بقى عجناها كويس، بصوا بقت عاملة ازاي لغاية لما العجينة طلعت من ايدك. وكده بقى يا ست الكل تدهني وشها زيت زي ما انت شفتي كده، وبعدين تغطيها بقى بالاسترتش او كيسة نضيفة. وتدفيها كويس لغاية لما تخمر. اديها خمرت اهو، يعني من ساعة لساعة ونص كده. وبعدين هنكورهم صغير كده زي ما انتوا شايفين الكمية كلها. هنكورهم كده كويس قوي كده. بصوا بقى احنا ما قلناش لسه لغاية دلوقتي احنا هنعمل ايه. زي ما قلت لكم ده بقى، مش عارفة انا قلت لكم ولا لا في اول الفيديو. بس هي حاجة كان بتجيلنا من البلد على طول، حاجة اسمها شريك، يعني احنا بنحبها قوي. فقلنا نعملها بقى. ان شاء الله هتعجبكم. والله العظيم ما خدتش وقت برضو، سهلة. بصوا بتبرمي بقى انت العجينة كده، وبعد كده الضفاير دي عاملاها بنتي الصغيرة. وبعد كده ده الصفار البيضة بقى اللي احنا ركناه في الأول. حطينا عليه شوية لبن صغيرين ومعلقة خل وقلبناهم كويس. ودهنا بيهم الوش زي ما انتم شايفين كده. والله ما أخد وقت زي ما قلت لكم. بعد كده هنرش شوية سمسم. شوية حبة البركة اللي عندك حطيه. اهو كده، مش ما عندكيش ده ولا ده. ممكن تحطي شوية سكر. ادينا عملناهم كويس اهو، دخلناهم الفرن اقل من نص ساعة طلعوا. وبصوا شكلهم بقى عامل ازاي وطعمهم تحفة. يلا قومي ما تكسليش وجربي واعمليهم ان شاء الله الطريقة تعجبك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.